اليوم يا خوتي راح نستفادوا شويه، ما يجيش واحد ويقول لي انت الفيديو تاعك منوش فايده. ما حاب المعلومات، اليوم كاين المعلومات. واش حاب الثقافه، اليوم كاين الثقافه. بصح مانيش راح نعطيك، راح نديروا réaction على بودكاست مع صاحب اعلى معدل في الجزائر. شوفوا يا خوتي بالك نستفادوا من، لا يا حبيبي، لا لا، ما تخرجش من الفيديو. هذا هو البودكاست يا خوتي، تسقسي اسئله، نستفادوا مع بعض كيف كيف. جماعة الباك يستفادوا، انا ندير فيديو استفاد. تسير اقتصاد بأعلى معدل في تاريخ الشعبة واللي هو 1889. صانعة محتوى على مختلف منصات التواصل الاجتماعي وصاحبة مشروع تميز يساعد جي أكثر من 1000 تلميذ في السنة الدراسية تاعهم الماضية، ومن ضمنه نستضيف أهم الشخصيات الناجحة في مسارهم الأكاديمي. نعم، نستضيفوا اهم الشخصيات. هم المصاعب اللي واجهوهم ويشاركونا التجربة تاعهم باش يكونوا مصدر إلهام لينا. خوتي اسمحوا لي، هذه مقدمه تاع كي أمين ولا مقران؟ امين. تفضل. d'accord. امين. d'accord. alors امين، بزاف ناس شافوك في الكاميرا قالوا بالك هذا ماهوش sociable. هذا ماهوش social. السيد تنمر عليه، بصح هو عادي. تنمر عليه يا خوتي تلقاه مريحين عند الحيط تاع البلديه ومع واحد اللعبة يا خوتي. problème اللي كان عندك؟ هي bien sûr انا كنت مش كنت stressé، هو الخبر تاع النجاح هذاك ولا الخبر تاع المعدل هذاك جانا من قبل déjà. par exemple زعما مدير التربية كان عيط لنا déjà نهار من قبل، كان قال لنا بلي demain رانا جايين، demain رانا جايين، demain وجدوا شويه، شغل راك عارفه ما يجيش direct باينه. يا imaginez يا خوتي يعيط لك الوزير يقول لك غدوه رانا جايين، وجد روحك، الكاميرات جايين، الناس جايين، كل سما وصباح جاو ب les caméras، جاو بالميكروفون. سما راك عارف صعيب اكثر من 18 و 18 صعيب اكثر من 17 و 17 صعيب اكثر من 16، شغل هكا. وباش تنتقل شغل من المعدل شوية صعيبة بزاف. par exemple شغل انا عن تجربه كاين بزاف، ماشي بزاف، هو بصح واحد من 18 ل 19 دائما، بصح هو دائما كان عنده واحد ال point faible في les langues. شوف يا خوتي، هي على بالي راكم تقولوا واش بيه داير الفيديو على القرايه، باين انتم ماشي تاع قرايه من الاخر. انا حبيت نمد لكم نصائح يا خوتي، بصح حنايا فوتنا الباك. معليش، عاود تفرج الفيديو وعاود الباك. ما كنت كانوا كاينين كتابات وما بديت نقرا برك، هذا ما كان. très bien. شوفوا، انا تاني كان عندي هذاك الحماس في ال début، كنت حتى قبل ما خلاص ال deuxième année تاعي بديت نحوس هكا. هذه يا خوتي جابته راح دير معاه بودكاست، اما قالت له ديك عليه ليني انا راح ندير بودكاست مع روح. au lieu déplacer في الدار، صح تربح هذاك le temps de déplacement، بصح ما تربحش الحاجة deuxième اللي هي التعلم الذاتي. سما t'es contre تاني les cours en ligne؟ contre les cours en ligne، contre les cours. معاكم واحد يا خوتي jamais دار les cours في حياته، ما نعرفش حاجة واسمها les cours. يا imaginez نخلص دراهم ونقرا، what the، انا باطل ما قريتش، نخلص دراهم وزيد خوتي يريحوا في الكراج، الغبار منا، ويقراو الرياض هيو. en présence. d'accord. انا يعني صراحة رايي انه كل شخص وكيف. رايي يعني رايي مهم، يجب ان تسمع. امين، كاينه اشاعات على توجهاتك الدينيه، انت قلت لك. توجهاته الديني، ما تقوليش يا خوتي ما genre de personne اللي ما يستخدمش بزاف les termes religieux، ما يحبش شغل ما انا هكاك داير. شغل زعما كاين des personnes بالك يستخدموا بزاف هادو النوع تاع المصطلحات، انا ما نستخدموش بزاف. بالك هذه كانت دفعتهم انهم يحسوا بلي انا ماشي مسلم ولا حاجة كيما هكا. هذه هي شغل هذه كانت هذه الاشاعات كاينه، صح شايفها من قبل. بصح انت مسلم. قلت له بصح انت وجهة الخلط الدينية خوتي، طاحت في واحد قادر يعطيها بالكاس هذا للراس headshot. باينه، وانا حاسس بلي la plupart des Algériens راهم مسلمين. خوتي هذو ذكي غير في القراية. امين، بزاف يديروا في راسهم بلي صعيبة بزاف باش يلحقوا لهذا المعدل تاع 19 ولا 18، حابين يجيبوا. معدل 19 واعر يا خوتي. انا كي جبت الباك، هذه بشهادة مني، قادر نجيب لكم ناس يشهدوا لكم باللي ديت هذا المعدل، ديت الاول على مستوى دار. 19 باش يديروا اعفاء في sport. هي en vrai نشجعهم انهم يديروا اعفاء parce que اللي حاب يجيب 19 19 virgule، والشيخ تاع sport bien sûr ماهوش حيمد له 20، حيمد له 19. ماهيش une matière تقدر تحفظها، تقدر تراجع على sport. افضل حصة هي حصة sport، راح يديروا لها اعفاء. ما نقراش، لا لا خوتي اسمحوا لي، ندي 19 دير اعفاء من ال sport، لا إيه. خوتي هذو يفهموا بالمقولات، نعطيهم مقولة نخلعهم اللي تعلمتها، على بالي مقولة صعيبه: العقل السليم في الجسم السليم. كاع صفق صفق يا اخي. هذاك هو واش كاين، هذاك هو. قليل les profs، كاينه des profs اللي يمدوا 20، يمدوا 19. انا ثاني صارت لي هديه، يمدوا تما ناس يكملوا يديروا sport، بصح اللي ما يمدوا لهمش. اذا قدروا يديروا اعفاء. هذو عايشين معنا في الكون. jamais ما شفت استاذ تاع sport ما يعطيش 20. استاذ تاع sport تاعي يا خوتي قريب عطاني 26. سيدي ري عليه يقول لي روحوا ارعوا في ارض الله، لعبوا بالو، ما على باليش، تسلق، قفز طويل، دير اي عفسه تحب. بعد كي تلحق ليه commander النقطة يا خوتي، توصيل 48 خير. est-ce que امين tu penses que ال bac متعلق بالذكاء، الذكاء تاع الشخص هو اللي يخليه يجيب الباك معدل عالي ولا لا لا؟ ça dépend، بصح نحس بلي الذكاء عنده دور، بصح شغل مش كي نقول لك ذكاء سما شغل زعما اذا لازم تولد به ولا شغل زعما خلاص c'est bon ما عنديش ذكاء سما ما نقدرش نكتسبه، ولا هو بالنسبة لي شغل الذكاء هذا يكتسب. كان راح يقول لها يا خوتي انتم كامل اغبياء. لا خوتي نيكس. سما هذا قاعد هذه صح حاجة من حاجات الانسان. ايه exactement. اللي يعرف هرم ماسلو، هذه في الاقتصاد، ومن بعد نشرح لك النظريه. عليكم يا خوتي، هذه نكت الاذكياء، احنا خاطينا. اعطته نكتة قالت له هذه في هرم الاقتصاد. سيدي يعرف تاريخ الاقتصاد. عنده هذاك الاعتراف، انت مش لازم دائما تكون صحيح، مش دائما لازم تجيب 19. والمديرة كذلك تاع هذيك المؤسسة اللي كنت ندرس فيها قالت لي هكا، نعم، في les examens قالت لي ماشي دائما لازم تجيب 19، قالت لازم تعود ما تجيبش 19. لا حتى انا يا خوتي كي كنت نقرا، ال prof تاع الرياضي تجي لي كل نهار تقول لي ماشي ديما تدي 4، ساعة على ساعة سي تدي 6 7. قلت لها يا أستاذة مريقل، الخطرة الجاية خوتي شحال ندي في رايكم؟ 2. انا تاني قالت لي استاذه ماشي لازم تجيبي 20، قالت لي هكا كيما راهي، alors que انا هذا الاول في الجزائر وهذه الاولى في هذا البودكاست. parce que دوكا في الجزائر par exemple هو عنده 18 de moyenne ولا 19، يسيب روحو مع واحد، شوف مانيش contre اللي جابو 10 ولا 11 ولا 12 ولا ما باليش واش. ليك يا خوتي، السيد قاعد يحرش بجماعة اللي داو 11. يا حبيبي انا اي واحد يعرفني يقول المعدل تاعي ن bloque. هذاك الشخص اللي عنده معدل شوية حابط، لا لا، ماشي شرط ما يكونش عنده ذكاء، هذا قادر يكون ما عندوش هذا اجتهاد، ما عندوش، ما يقدرش زعما. نعم خوتي عنده الحق، من عند واحد ادى الباك في 18 يوم. دقوني يا خوتي ما قريت حرف، من بعد قلت كيفاه انا ما نديش، نفحت لي ندي الباك، لازم ندي الباك. بديت نقرا له 18 يوم، شوية رياضيات منا كيفاه الرياض. باه نقول لكم يا خوتي هذه مانيش نكذب، راني sérieux، قريت القسمة الاقليديه ورحت بها للباك. قال لك اللي خلى الورقة بيضاء نحطوا له 0، وديت 2. يا خوتي حاب نقول كلمة اللي اخترع الرياضيات دير كيتم. مليح تاع الجغرافيا ولا كلام يتعلموا حاجات يعاونوهم في حياتهم، pas forcément نخدم بهم، mais حتكون عندك ثقافه، وخاصة ثاني الرياضيات انه تقراوها مليح من الاول حتعاونكم، لانه généralement يعني كنقولوا اغلب التخصصات اللي يكونوا bon ما بلا ما نهضر على التخصصات الادبيه. 3 weeks later. حتحكوا فيهم ال maths بزاف عندها. هذه يا خوتي دارت به طريق باه دير بودكاست. وانا يا خوتي نكونوا كملنا الفيديو، على بالي استفدتوا هزيتوا بزاف من الفائده. اللي حاب يزيد يتفرج البودكاست كامل تقدر تروح تحوس عليه. ما تنسوش ديروا j'aime، ديروا abonner، اكتبوا لي افكاركم الفيديوهات الجاية تحت في les commentaires.